السلام عليكم بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. كنتواجدوا البنات عند دار الهواري، راه مدخل لكم الجديد ديال رمضان كيحمق شي ديكورات البنات راه كيحمقوا، الطويجنات القشوع كاملين د رمضان راه مدخل لكم اخر ما كاين في la décoration ديال رمضان ان شاء الله. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والعافية. بالنسبة لهاد ال décoration البنات كيف ما كتلاحظوا معايا مكتوب فيهم رمضان كريم، تقدروا تحطوهم البنات حتى فوق الطابله راه كيجيو واعرين، اولا ديكورو بهم la maison ديالكم. كذلك البنات هاد الموديلات اللي كتشوفوا معايا راه كاملين كيشعلوا بالضوء كيف ما كتشوفوا معايا، هادشي واعر، كتعملوا لهم غير les piles وراهما كيشعلوا، كيعطيو البنات منظر فن. وغادي نشارك معكم بعض الديكورات اللي تا هما يعني كيشعلوا راهما فنين كيجيو واعرين. بالنسبة لهاد الطويجنات البنات الثمن ديالهم عامل 7 ديال الاورو 50. كذلك البنات هاد النخيله هذه اللي دايرة ضجه الثمن ديالها 12 ديال الاورو 95. هاد النخيله البنات كنعملوا فيها التمر كتجي رائعة، الشكل ديالها كيجي واعر بزاف. كذلك البنات الكيسان حتى هما موجودين. بالنسبة لدار الهواري راه جاب لكم اخر ما كاين في الديكور، وداكشي اللي كان عنده اللي صورت في الفيديو اللي فات راه كلشي البنات دخل لكم الجديد. بالنسبة لهاد السوبيره مع الزليفه ديالها عامله ب 49 اورو. شوفوا الزليفه كيفاش كتجي، الشكيل ديالها كيجي غزيول فنه يا البنات. الثمن ديالها عامل ب 49 ديال الاورو، كيجيو فيها البنات 6 ديال الزلايف. وكاين كذلك البنات هاد النخيله هادي اللي كتجي على شكل ديال النجيمه كيف ما وريت لكم. عندهم كذلك هاد الموديل هذا، هاد الشيء كامل البنات كيمشي يعني تقدروا تعملوا فيهم التمر كيجي فن حتى فوق النخلة، يعني في ديك les feuilles ديالها تقدروا انكم تعملوا فيهم التمر كيجي ديكور روعه. بالنسبة لهاد الموديلات البنات حتى هو مدخل لكم دار الهواري موديلات واعرين، وكل حاجة كتبقى بالثمن ديالها كيف ما كتلاحظوا البنات. يعني السوبيرات، الزلايف، الكيسان، الطبيصلات، الطويجنات ديال رمضان. كذلك البنات هاد السواني هادو حتى هما في الجديد. وعنده كذلك البنات هاد الموديلات هادو راه تقدروا تخدموهم على طول العام كيف ما كتلاحظوا معايا، ديال la date وكذلك ديال يعني تعملوا فيهم حتى الشهر. بالنسبة لهادو البنات راه هما كاملين كيشعلوا، غادي نعمل لكم واحد الفيديو باش تشوفوا الموديلات ديالهم شاعلين كيفاش كيجيو عاملين، راه هما كيجيو فنين كيحمقوا، والاثمنه راها جد مناسبة مقارنة مع المحلات الاخرى. عنده كذلك البنات هاد المراية هادي والثمن هو 79 اورو. كذلك البنات الموديلات ديال يعني ديال les cuillères صغارين ديال القهوة، جايب لكم البنات اخر ما كاين في الموديلات. جايب لكم البنات ال chariot transparent كيحمق، الناس اللي ما عندهاش بزاف مع الذهبي راه ال simple حتى هو كاين عند دار الهواري، يعني اخر ما كاين في la décoration راه جايبو كيف ما كتشوفوا معايا. كذلك البنات هاد النخيله هذه اللي كتجي على شكل دائري حتى هي فنه. وعنده البنات كذلك هادو ديال les bougies، والثمن 9 ديال الاورو 95، كيمشيو البنات بثلاثة. بالنسبة للطباصل الدايرين راهما الثمن ديالهم عامل ب 79 اورو عند دار الهواري. كذلك البنات هاد ال cuillères كيف ما كتلاحظوا معايا، عنده كذلك البنات المبخره مكتوبة فيها رمضان كريم، الشكل ديالها واعر، شوفوا الشكل كيفاش كيجي عامل. كاين كذلك البنات هاد الموديل هذا، كاين عنده كذلك هاد الموديلات هادو اللي تا هما رائعين. وبالنسبة لل service ديال رمضان شوفوا معايا البنات جايب لكم التحف. شوفوا البنات هذا الموديل هذا الثمن ديالو عامل 7 ديال الاورو 95، موديل اللي هو رائع، شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي عامل. كاين كذلك البنات هذا الموديل هذا، شوفوا الشكل واعر وداكشي البنات مخدوم كيحمق. عنده كذلك البنات هاد الموديلات هادو، كاين كذلك هاد الشكل هذا، هاد الطويجين حتى هو فن. وبالنسبة للبنات كيف ما كتلاحظوا معايا جايب لكم كذلك هاد الموديل هذا حتى هو موديل رائع والاثمنه جد مناسبة كيف ما كاين كذلك بنات هاد الشكل هذا ديال النجيمات كيجيو حتى هما كيمشيو بجوج. وعنده البنات كذلك الطبيصلات الكبار والصغار والمتوسطين حتى هما. كاملين كيجيو فيهم داك الشكل ديال رمضان. عنده كذلك هذا l'ensemble هذا اللي كيجيو فيه ثلاثة ديال الطبيصلات، شوفوا الديكور ديالو كيفاش كيجي عامل. وعنده كذلك البنات هذا الموديل هذا اللي حتى هو رائع، شوفوا الشكل كيفاش كيجي عامل. الاثمنه البنات راه كيف ما قلت لكم يعني الثمن كيكون جد مناسب كيف ما قلت لكم في la vidéo. كاين كذلك البنات هاد الطبيصلات هادو الكبار والصغار، وحتى ال ovale ديالهم راه هو موجود. عنده كذلك هذا الموديل هذا، شوفوا الشكل كيفاش كيجي عامل، الشكل البنات راه رائع، شي حاجة البنات top. كاين كذلك البنات هاد الطويجنات اللي كيجيو على هاد الشكل هذا. وبالنسبة لهاد كاين كذلك بنات هذا الموديل هذا في الطباصل حتى هو الشكل ديالو كيجي رائع. وبالنسبة لهذا الديكور شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي عامل، حتى هو الشكل ديالو فن. عنده البنات كذلك الديكورات ديال رمضان على الجهد والاثمنه جد مناسبة. كاين كذلك البنات هذا الموديل هذا، بالنسبة لهذه البنات راها كتشعل بالحجيرات، الثمن ديالها عامل 10 ديال الاورو 95. شوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي عامل، الشكل ديالها فن، وخصوصا ملي كتكون مشعوله كتعطي واحد الديكور اخر. بالنسبة لهادو البنات حتى هما جايبين لكم فين كيديروا les bougies، يعني كيجيو فنين، خصكم تشوفوهم مشعولين البنات كيجيو رائعين. كذلك البنات هاد المبخره هادي اللي حتى هي مدخلها من البين الجديد ديال la maison ديال دار الهواري. كاين كذلك هاد الموديلات هادو ديال النخيلات حتى هما موديلات فنين واشكال واعرين. وبالنسبة يعني النخيلات الثمن ديالهم راه هو جد مناسب على حساب البنات كل نخيله والثمن ديالها كيف ما كتلاحظوا معايا. عنده كذلك هذا الموديل هذا والثمن 4 ديال الاورو 95، حتى هو الشكل ديالو فن. كاين البنات الطويلة يعني الطويلة ديالها، وكاين كذلك الصغيرة ديالها. كاين كذلك هذا الموديل هذا اللي حتى هو موديل رائع، شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي عامل، كيجي كامل في الذهبي. وبالنسبة للموديلات ديال رمضان كريم عنده كذلك هذا الشكل هذا، وكذلك هذا الموديل هذا اللي حتى هو فن. شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي عامل، يعني الطبيصل كتحطي الطابله هماويه متيوله غزاله. عنده كذلك هذا الموديل هذا، كاين كذلك هذا الشكل هذا، وكاين كذلك البنات هذا الموديل هذا اللي كيجي على شكل ديال براد. شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي عامل، حتى هو الشكل ديالو فن. كاين يعني كل موديل مدخل لكم يعني الزويويقات اللي عيجي معاكم يعني مع الكيسان وداك الشيء راه كلشي. وبالنسبة للبنات عنده كذلك هذا الشكل هذا، كاين كذلك هذا الشكل هذا، شوفوا حتى هو الشكل ديالو واعر. وبالنسبة لهذا البنات حتى هو الشكل ديالو فنيون، الناس اللي مدخلين يعني ال argenté في الدار ديالهم، ها هو الشكل ديالو فن simple، مكتوبة فيه رمضان كريم، شكيل غزال. بالنسبة les services كذلك عنده البنات موجودين les services، كاين هذا الشكل هذا اللي كيجي هيدا في الذهبي. وريت لكم les services اخرين اللي عاملين غير ب 79 ديال الاورو، راهما برومو. وكذلك البنات les plateaux موجودين عند دار الهواري. شوفوا معايا البنات هاد الشكيلات هادو تا هما فنين اللي كيجيو على هاد الشكل هذا، يعني هذا طبسيل كيجي يعني ملصق مع بعضيتو مع النجيمه ديالو، يعني الشكالات فنين عنده. كذلك البنات المرايات، les vases، اي حاجة بغيتوها بالنسبة للديكور راه موجودة عند دار الهواري. كذلك البنات les tableaux عنده كيحمقوا كاملين، داخل فيهم ديك LED يعني واعرين. وبالنسبة لهنايا كيف ما كتشوفوا معايا عنده كذلك هاد ال service هذا او هاد الموديل هذا اللي حتى هو موديل واعر، كيجي البنات الغراف د الماء مع الكيسان ديالو مع كذلك السواني راهما موجودين. بالنسبة للبنات لهاد الصينية هادي اللي وريت لكم يعني عدابه، عنده كذلك هاد les bougies حتى هما فنين على الشكل ديال رمضان، كيجي فيهم ديك الهلال، الثمن ديالهم 12 ديال الاورو. وبالنسبة لهادو بنات كيف ما كتلاحظوا معايا حتى هو الشكل ديالو مزيون. هادو البنات راه كيمشيو بجوج، يعني خصكم تشوفوهم مفتوحين كيجيو واعرين. شوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي عامل. وراه باقي البنات الفيديو فيه العديد من المفاجآت اللي كتقلبوا عليه راه تلقاوه عند دار الهواري كيف ما كتشوفوا معايا. عنده كذلك البنات هاد l'ensemble هذا اللي كيكونوا فيه ثلاثة، وكاين كذلك هاد الموديلات هادو موديلات فنين اخر ما كاين في الديكور البنات راه كيدخلوا لكم. شوفوا البنات يعني الطبسل كيفاش عامل، يعني كنزيدو نسقسيه ونزيد. المهم انا دخلت البارح دهشت الصراحة الله، داكشي فن، حاجة كتنسيكم في حاجة. شوفوا البنات هادو كيفاش كيكونوا شاعلين، كيجيو فنين، الثمن 4 الاورو 95، يعني ماشي غاليين مرة. وكاين كذلك البنات هاد الموديل هذا تقدروا تعملوا فيه شباكيه، تقدروا تعملوا فيه اي حاجة من الداخل مع الكويسات ديال القهوة ولا السفوف ولا نتوما وشنو، يعني على حسب الكانه ديالكم. كاين كذلك البنات هاد النخيله هذه راها فنه. وبالنسبة للبنات لهاد السواني واعرين واعرين واعرين. بالنسبة لهاد السواني البنات كيف ما كتلاحظوا معايا، هذيك اللي كتشوفوا فيها الهلال راه كتزول، تقدروا تستعملوهم simple ملي يسالي رمضان، يعني هادوك راه وعاوتاني كتركبوهم ملي يجي رمضان، يعني تستعملوهم على جوج، ما كيبقاوش على طول العام عندكم. يعني ديك الهلال والنجيمات هذيك اللي كنحركها بيدي هذيك راها كتزول، وتقدروا انكم تستعملوهم عاديين. عنده البنات كذلك هذا الموديل هذا ديال السواني حتى هو موديل واعر، شوفوا الصينية كيفاش عامله، فنه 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 فنه. وبالنسبة لهنايا البنات كيف ما كتلاحظوا معايا شعلت لكم ضروري بغيت نشعلو يعني باش تشوفوا الديكور ديالها كيفاش كيجي عامل، وخصوصا هادو يعني كنشعلوهم ملي كنكونوا هيدا يعني جالسين في الراحة ديالنا والهدوء، كتشعلهم كيجي المنظر ديالو مزيون، وداك الشيء كيكون متول وغزال وبالصحه والراحة. واللي مشى من طرفي يقول له انا جيت من طرف magasin بروكسل، راه هو البنات راه كيتعامل المعاملة عنده ال top، ونتمنى يعني هادشي هذا ينال الاعجاب ديالكم. كذلك مدخل لكم كذلك البنات مدخل لكم اخر ما كاين في المرايات، وراه هو البنات عنده les tailles اللي بغيتو، يعني الكبار الصغار في ديك الموديل. وهنايا البنات غادي نكونوا سالينا الفيديو ديالنا مع المحل دار الهواري. كنتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تخليو لي like واشتراك للقناة مع تفعيل الجرس باش يبقاو يوصلكم ان شاء الله كل جديد. بسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو اخر مع محل اخر ان شاء الله.